مرحبا أصدقائي الصغار، أنا رجل الثلج. اليوم سننطلق في رحلة ممتعة لاستكشاف فصول السنة الأربعة. سنتعرف على كل فصل وما يميزه من مغامرات وأنشطة رائعة. أتمنى أن تستمتعوا وتستفيدوا معنا، ولا تنسوا دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والمشاركة. الشتاء هو أبرد فصل في السنة، يتميز بالبرد وتساقط الثلوج في المرتفعات والجبال، وهطول الأمطار في باقي المناطق. يفرح الأطفال كثيرا بالأمطار، فيحملون مظلاتهم ويخرجون للعب تحت الأمطار، كما يستمتعون باللعب وسط الثلوج، فيقومون برمي كرات الثلج على بعضهم البعض، كما يصنعون رجل الثلج، ويركبون الزلاجات للتزحلق فوق الجليد. يا له من فصل جميل ورائع للاستمتاع بالثلج والمطر، لكن يجب ارتداء ملابس دافئة لكي لا نمرض. فصل الربيع هو فصل الأزهار والأشجار وزقزقة العصافير والطبيعة الخلابة. يأتي الربيع مباشرة بعد فصل الشتاء، ويمتاز بطقسه المعتدل الذي ينشر البهجة في نفوس الصغار والكبار، حتى الحيوانات والحشرات. الكل يسعد بقدوم هذا الفصل. يستمتع الأطفال باللعب مختلف الألعاب، كالأرجوحة على الأشجار، وشد الحبل، وغيرها من الألعاب، كما يقومون باصطياد الفراشات الجميلة. فصل الربيع فصل مليء بالحياة والأمل، ويمثل بداية موسم جديد من النمو والازدهار. خلال فصل الصيف تكون الشمس أكثر إشراقا وحرارة، مما يجعل الناس يشعرون بالدفء والراحة، كما أن طول ساعات النهار يجعل الناس قادرين على الاستمتاع بالوقت في الهواء الطلق لفترة أطول. يعد فصل الصيف من أفضل فصول السنة للأنشطة الخارجية، مثل السباحة والتنزه واللعب في الهواء الطلق، كما أنه وقت مناسب للسفر والاستمتاع بالشمس والشاطئ. يأتي فصل الخريف بعد فصل الصيف. خلال فصل الخريف تبدأ درجات الحرارة في الانخفاض تدريجياً، ويصبح الجو أكثر برودة من الصيف، ولكنه ليس بارداً جداً مثل الشتاء. تتسم فترة الخريف بتغيير ألوان الأشجار وتساقط أوراقها، وتتحول من اللون الأخضر إلى مجموعة متنوعة من الألوان مثل البرتقالي والأحمر والأصفر، مما يخلق منظرا جميلا وملونا في الطبيعة. هذا الفصل يمتاز أيضا بنضج الفواكه والمحاصيل، مما يجعل هذا الوقت مناسبا لجني الثمار. بالنسبة للأطفال، يمكن للخريف أن يكون وقتا رائعا للقيام بجمع الأوراق المتساقطة واللعب بها. وهكذا يا أصدقائي الصغار، انتهت مغامرتنا في اكتشاف فصول السنة. كل فصل له جماله الخاص وأشياء ممتعة يمكننا القيام بها. لا تنسوا دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والمشاركة. إلى اللقاء.